عليكم خويا، قلنا واش نجيبوا لك تاكل. Do you often rush your customers like that? That's a bit disappointing. This is not the welcome I've expected from this restaurant. عاد كيما راك خويا موزي، ارواحي urgent، جا واحد السيد قاوري وغير يهضر ما فهمت والو. علاش انت كش نهار فهمت كاش حاجة العربيه؟ يا ربي قول لي برك، français، espagnol، perse، اللي حبيت. Je vole avec les voleurs. كيف السيد client تقولي له voleur؟ دير مع الطايرين باش تفهم. حتى كي كنت في فرنسا هذوك اللي كانوا حاصلين لتما انا درت لهم traducteur. دوكا جاية تحكي لنا حكايتك ولا تفهميني واش هو يقول؟ Please مقبل repeat. Women. Oui، منه ونص، merci. This is not compliment. Just give me a second to look over the menu. مانيو، مانشستر يونايتد. كان قلت لك مع الاول حنا شوف مانشستر يونايتد يعجبوني، عندك حاجة ما عجبتنيش كيفاش حوزو كريستيانو. وراطا منك صح، بركا ما تبلبل مع السيدة. لكن كنت نهضر حبسني. هاي تبع لي كوزينه، على بالي واش هو حاب. بالك تزيدي تعاودي تقولي لي كلمة تبلبل كيكونوا هنا القوال. Déjà ميسي خير. شوف روحو روجي حسبت له صح جاب l'Angleterre. كان ضرب عليه جنازه على اليزابيث ما حضر لهاش. انت رحتي درتي la sieste برك في باري، طحتي لي شغل ميغريه خلينا. Déjà قولي لي وين على بالنا السيد واش راح ياكل؟ ما قالناش même pas. Si قالنا. وقتاش؟ Give me second، give me عطي لي و second deuxième plat في المنيو. نقول لك حاجة، première fois تعجبيني في حياتك. صحتك. اسمعي، انا وكان نمشي نسوس costume تاعو نطبعو طوال serré normal. ما عقلتش القماش. لا لا. داير حاله وزنيقة العرايس. وانا نقول وين شايفو. You know what? It's good. Let's say acceptable. This is one of the finest dishes I ever had. I didn't present myself. I'm the trusted Apple. تخدم في ابل. العزيز جابك ربي، شوف انا عندي ايفون 7 خصني chargeur d'origine. No, my name is Apple and I am a businessman. Especially in the car industries. جيت هنا سمعت لكم بزاف، جيت نشوف البنة and the quality and حبيت نبروبوزي لكم خدمة. موسي هذاك كي حطيت راسي مليح معاه راني بديت نفهم l'anglais على بالك. جايح انت ولا وشنو؟ قلت لك العربية ويا ربي وش بيك؟ نهضر بالعربية. شو الخدمة تاعك تهضر عليها؟ مازال ما فهمتونيش. راني حاب الموندور. شحالكم طالبين؟ يا العزيز واش حبني نقول لك، حنا طالبين لهنا برك، كون راجل مع هذا ما واش يهضر عليا انت كانا ويهضر على الموندور يا محينك. Of course. انت بديتي تفهمي. راني حاب نرجعكم مرفهين. I will give you everything. بزاف طوموبيلات، بزاف دراهم. راني حاب كامل les recettes، restaurant، راني حاب الموندور. شتو واش كنت تقول دوكا؟ انا ما فهمت والو، بصح الطريقة وجهك كيفاش كان يدير انا راني معاك. ها ولا واش قالوا؟ هبلت واقيل. اسمع، الموندور ماشي restaurant برك، الموندور c'est la famille ياك. هادي راني معاها صح، بصح نقدروا نبيعوا لك حاجة واحدة اخرى، ما على باليش انا ساومنا ويلا. I'm shocked. Jamais قالوا لي لا لا في كاش حاجة. This is the first time. But I get it. It's okay. العرض مازال متوفر، تقدروا تعيطوا لي at two moment. عندي حاجة برك. Can I order this dish and take it home please? وش كيفاش؟ Buenos días a todos. حسرة دوك حنا مازال ما فريناهاش مع الانجليزي، يصدموا علينا espagnol. خسارة عليك راني لهنا، ياك عندي حبيبتي تسكن في ريال مدريد، ياك تعلم لي. شكون؟ حميدة سانشيز. حميدة سانشيز. Yes. موندور.